مرحبا. في عام 2009 وصل إلى البيت الأبيض أول رئيس أمريكي أسود البشرة من أصول إفريقية، وهو باراك أوباما. هذا الإنجاز لم يكن انتصاراً لأوباما ولا مجداً شخصياً له، إنما نتيجة لنضال شخصية قيادية كبيرة وذو سمعة طيبة في جميع أنحاء العالم. هو مارتن لوثر كينغ، الذي سعى إلى توحيد جهود أنصار العنف واللاعنف من أجل الوصول إلى قانون الحقوق المتساوية بين الأبيض والأسود والغني والفقير في الولايات المتحدة الأمريكية. مارتن لوثر كينغ هو مواطن أمريكي، ولد عام 1929 ميلادية في ولاية تينيسي. في البداية اشتغل مساعدا لوالده في كنيسته، ثم عين عام 1951 ميلادية راعيا للكنيسة المعمدانية في ولاية ألاباما. حصل مارتن على الدكتوراه في الفلسفة عام 1955 ميلادية من جامعة بوسطن. بدأت قصة نضاله في نفس السنة عندما كان عائدا مع زوجته من رحلة مستقلين حافلة نقل عمومي، فرأى سيدة سوداء تدعى روزا باركس تتجادل مع رجل أبيض وترفض إخلاء مقعدها له ليجلس عليه، فطلب لها سائق الحافلة الشرطة التي ألقت القبض عليها فورا بتهمة مخالفة القانون. فكانت هذه الشرارة الأولى لنضاله ضد التمييز العنصري الذي يتعرض له المواطنون السود في الولايات المتحدة الأمريكية، وقد اختار السلمية وسيلة للنضال، مطالبا الشعب من أصول إفريقية بمقاطعة الحافلات وجميع وسائل النقل التي تمارس العنصرية ضدهم. دخل مارتن لوثر كينغ السجن عدة مرات وبتهم مختلفة ملفقة في أغلبها، وتعرض لعدة محاولات اغتيال، ومع ذلك كان دائما يدعو أنصاره للابتعاد عن ردود الأفعال ذات الطابع العنفي. قدم مارتن خطابا مهما أمام النصب التذكاري لنيلكولن هاجم فيه سياسات الحزبين الجمهوري والديمقراطي معا، وطالب فيه بمنح الأمريكيين من أصول إفريقية حقوقهم الوطنية، وأهمها حقهم في التصويت والانتخاب. وفي عام 1968 ميلادية اغتيل مارتن لوثر كينغ في فندق موتيل لوريان من طرف متعصب أبيض يدعى جيمس راي، حيث أطلق النار عليه بواسطة بندقية عندما كان يستعد لقيادة مسيرة احتجاجية لجامع النفايات في ولاية ممفيس. أثار مقتله غضبا شديدا في الشارع الأمريكي، وانفجرت أعمال عنف في عدة مدن، وتم تشييع جثمانه في جنازة مهيبة في مدينة أتلانتا حضرتها أرملة الرئيس الأمريكي جون كينيدي. وبعدها بحوالي أسبوع وقع الرئيس الأمريكي جونسون قانون الحقوق المدنية الذي يضمن المساواة بين جميع المواطنين الأمريكيين، ويحقق العدل والمساواة بين جميع الأعراف والألوان والرجال والنساء على حد سواء. وفي عام 2004 منح الكونغرس الأمريكي ميدالياته الذهبية لمارتن لوثر كينغ، كما أعلنت الولايات المتحدة عيدا سنويا يدعى يوم مارتن لوثر كينغ في 3 من شهر يناير من كل عام. حصل مارتن على العديد من التكريمات والأوسمة على إنجازاته النضالية السلمية، أهمها لقب رجل العام من طرف مجلة تايم عام 1964 ميلادية، وهو أول رجل من أصول إفريقية يحصل على اللقب. كما حصل في نفس العام على جائزة نوبل للسلام، ويعد مارتن لوثر كينغ أصغر رجل في التاريخ يحصل على الجائزة، حيث كان عمره آنذاك 35 عاما فقط. وختاما، المرجو ترك ملاحظاتكم وتعليقاتكم على الفيديو، والضغط على زر الإعجاب والجرس والاشتراك بقناتنا ليصلكم كل جديد.